واحد النقطة هنا إيجابية في الحدائق في العاصمة الروسية موسكو، أنه كتلقى لي طواليت دورات المياه من أجل قضاء الحاجات. دابا راه جرة كبيرة الحمد لله، وفيها طواليت فيسي، يعني شيء إيجابي جدا. أن الإنسان كيجي باش يتحرك شوية في البارك في الحديقة ويتنفس شوية، وكاين فين يقضي الحاجة ديالو، يعني شيء إيجابي. يعني هاد المسألة راه كاينة في روسيا، يعني حتى في الشوارع في المراحل العمومية، يعني موجودة بزاف. هذه نقطة إيجابية، وتحياتي إليكم.